السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ ça va tranquille؟ المهم تجربه جديدة وثاني قهوة جديدة اللي عرف السمية ديالها. الناس البارحة ما عرفوش ديك القهوه، نشوفوا هذه ثاني اليوم. ناخذ طوبة ديال السكر تنديروها مع الحليب، شوية ديال الحليب. يلا معايا نمشيو للفابور. و déjà عندنا القهوة باش نخدمو. نحيدو داك اللولين الحرورية. قرب. قول لي السمية ديال هاد القهوة اللي عرفها حطها في commentaire.